شيخ. تسمى نتايا البارح كي كنت تهضر ولا البارح باللي بن شيخ باللي بالماضي يسمع للشعب وعلى بلايلي وبونجاح توام ويتفاهموا، انا اللي هضرت عليها هذيك، تسمى دنيت لي انايا. انت نسيت باللي كي كنت في JSMC قلت لهم ما نسينيش حتى تعطوني 400 متر، وحبطك واحد صاحبي vice-président ليدين كي لك 400 متر برجليه ريح كلخولك بلا décision باش سينيت ال contrat. ها وكي نلعبوا في الجلفه ما تروحش، نلعبوا في الغواط ما تروحش. ها نسيت نهار كنت entraîneur تاع les jeunes تاع مولوديه، خير ولاد المرفهين ولاد الزوا ولاد حقرهم، mais pourtant تا زوالي. ها بيناش نهضروا عليك، بصح كي دنيت ليا دوك انا ندنا عليك. اسمع اسمع، بالماضي خليه يخرج من الباب الكبيره. فكر الخير اللي داره لك، جاب لك la Coupe d'Afrique 2019، خليوه tranquille، خليوه يخرج من الباب، ما تخرجوش من الطاقه. على كل حال غلط وكاع رانا زعفانين، كي ولينا كاع رانا زعفانين. يجيب ربي ساعة الخير، ما تدوش ذنوب تاع الناس. تعرف انت قلبو كيفاش داير، تعرف ولا يحب الجزائر ولا ما يحبهاش. وانا انت تحب الجزائر، انت قليل ما ديت على جال البالون هدايا، قليل ما ديت، ديت appartement بن اسماعيل، ديت bureau tabac، ديت وديت وديت، ومازالك تدير دوك يعني.